هذه القصيدة أهديها لعمي، أسأل الله تعالى أن يفك أسره وأسر المسلمين أجمعين عما قريب. أطلب منكم إخواني وأخواتي أن تدعوا له بظهر الغيب، فدعوة الغريب مستجابة عند الله، وحاشاكم من الغربة، فأنتم إخواني في الله، قولوا آمين. أقول في مطلع هذه القصيدة الحزينة المؤلمة: عماه يا عماه، عماه يا فلذة كبدي، عماه يا نور عيني، عماه أنيني مرتفع يسمعه القاصي والداني، عماه ذكرتك غائبا فسئمت زماني ومكاني، أعياني وجهك في ذهني وجها يستجمع أحزاني، يا ملك الموت، يا ملك الموت، أما تدري من بعدك هدت أركاني، وجبال البعد تحاصرني وتشد وثاق الحرمان، سأشتاق إليك عماه، سأشتاق إليك يا عماه، فاقترب مني فالدمعة تحرق أجفاني، يا عماه يا عماه، يا أخا لأبتاه، يا عماه. إذا أبدأ بذكراك بذكر الواحد المنان، فحمد الله في شفتي لربي فاطر الأكوان، وأذكر من جواجشني بأن ضاقت بي الأحزان، فلا والله لن أنساك طول العمر يا عماه، يا عماه، يا